بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون دانية قلوبهم. زينت وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم. الله ما شاء الله زينت أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. أفتأتون السحر وأنتم زينت قل ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. الله ما شاء الله قل ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. ما شاء الله زينت يا شباب جزاكم الله بل قالوا أضغاث أحلام بل افتريه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. قل ربي يعلم القول في السماء
ما شاء الله زين، حركت القلوب ما شاء الله. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. صدق الله العظيم. ما شاء الله.